اشرب فنجانا واحدا من القهوة كل يوم ولمدة شهر، وما سيحدث سيغير حياتك، سوف يعزز صحتك وقوتك 100 مرة. ولكن انتبه إلى هذا الخطأ الذي يرتكبه ملايين الناس عند شرب القهوة. فماذا يحدث لك عندما تشرب القهوة؟ وكيف تشرب القهوة بالطريقة الصحيحة؟ وما هي الأمراض التي يمكنك علاجها بشرب فنجان واحد من القهوة؟ وما هو أفضل وقت لشرب القهوة؟ وما هو تأثير شرب القهوة على التهاب البروستاتا والضعف الزوجي؟ وماذا عن فوائد القهوة وأضرارها لمرضى السكري ومرضى القلب ومرضى الضغط ومرضى الكبد؟ ستتعرف معنا على إجابة جميع هذه الأسئلة، ولكن قبل أن نبدأ صل على النبي وادعمنا بإعجاب. القهوة، وما أدراك ما هي فوائد شرب القهوة؟ إذا كنتم من عشاق تناول القهوة فلدينا أخبار جيدة لكم. هذا المشروب الساحر الذي يجسد لحظات الصباح الأولى وينير زوايا العقل بنكهته العميقة، يعد بأكثر من مجرد لحظات من النشوة واليقظة. تعكس كل قطرة من القهوة قصة صحية مذهلة تبدأ بتعزيز الطاقة واليقظة، وتمتد لتشمل مجموعة واسعة من الفوائد الصحية التي تتجاوز التوقعات، من تحسين الأداء الرياضي وتنشيط الوظائف الإدراكية إلى دورها الفعال في خفض خطر الاكتئاب والسكتة الدماغية. القهوة ليست مجرد مشروب، بخصائصها المضادة للالتهابات تفتح آفاقا لحياة أطول وأكثر صحة، وتقلل من خطر الإصابة بداء السكري من النوع الثاني. إنها تحمي الكبد، تلك الغدة الحيوية في جسمنا، وتغمرنا بمضادات الأكسدة التي تحسن الدورة الدموية وتقي من أمراض القلب. وليس هذا فحسب، فالقهوة تعزز الصحة العقلية، تحمي من مرض باركنسون، وتقلل خطر الإصابة بالزهايمر، حتى في مجالات مثل الوقاية من تصلب الشرايين ودعم الجهاز الهضمي تظهر فوائدها القيمة. تمنح القهوة أيضا حماية ضد التهاب المفاصل الروماتويدي، تحسن الصحة النفسية وتقوي الوظائف الحركية، كما أنها تقلل من خطر الإصابة بالتليف الكبدي. لذا مع كل رشفة من القهوة نحتفل بقوتها المدهشة التي تغذي الجسد والروح، مستمتعين بكل نكهة وكل فائدة صحية تقدمها لنا في رحلة استثنائية تعزز الصحة والحياة. قد يسأل البعض الآن عن كيف نشرب القهوة بالطريقة الصحيحة. للحصول على جميع هذه الفوائد الربانية: المقادير: كوب واحد من الماء، ملعقة إلى ملعقتين كبيرتين من القهوة المطحونة، سكر حسب الرغبة. طريقة التحضير: ضع الماء في إبريق القهوة الجزوة، أضف السكر والقهوة دون تحريك، سخن الجزوة على نار خفيفة حتى تبدأ القهوة في الغليان. عندما تبدأ الرغوة بالتكون ارفع الجزوة عن النار للحظات ثم أعدها. كرر الخطوة السابقة مرتين أو 3 مرات ثم صب القهوة في الفنجان. هل ظننتم أننا استنفدنا كل ما في خزائننا من أسرار القهوة؟ بالطبع لا يزال لدينا في الخفاء 6 وصفات صحية إضافية تنتظر أن ترى النور. دعونا نسير سويا في هذا الفيديو حتى النهاية لنكشف سويا عن الوصفة المثالية التي تلائمكم، ونستكشف الفوائد الصحية التي تنفرد بها كل وصفة. هل تعلم ما هو تأثير القهوة على مرضى البروستاتا؟ الدراسات تشير إلى أن استهلاك القهوة قد يكون له تأثيرات إيجابية على صحة البروستاتا. تظهر الأبحاث أن القهوة قد تساعد في تقليل خطر تضخم البروستاتا الحميد BPH، وهو حالة شائعة بين الرجال الأكبر سنا. كما أن هناك بعض الأدلة على أن القهوة قد تقلل من خطر الإصابة بسرطان البروستاتا. وإليكم طريقة إعداد مشروب القهوة لعلاج البروستاتا. المقادير: كوب واحد من الماء، ملعقة كبيرة من القهوة العربية المطحونة، هل، قرنفل، زعفران حسب الذوق. طريقة التحضير: اغلي الماء في إبريق القهوة، أضف القهوة والتوابل، اتركها تغلي لمدة 5 إلى 10 دقائق على نار هادئة. صف القهوة قبل تقديمها. وهل تعرف ما هو تأثير القهوة على مرضى السكري؟ القهوة تحتوي على مركبات مثل حمض الكلوروجينيك والكافيين، وهذه المركبات قد تؤثر على مستويات الجلوكوز وحساسية الأنسولين في الجسم. بعض الدراسات أشارت إلى أن القهوة قد تساعد في تقليل خطر الإصابة بداء السكري من النوع الثاني. ومع ذلك ينصح مرضى السكري
السكري بالتحكم في استهلاك القهوة وتجنب الإضافات الغنية بالسكر للحفاظ على مستويات الجلوكوز المثالية. وإليكم طريقة إعداد مشروب القهوة لتحسين مستويات السكر في الدم. المقادير: حبوب قهوة 7 إلى 9 جرامات. الخطوات: نبدأ بتحضير 7 إلى 9 جرامات من حبوب القهوة، ثم نطحنها ناعما. نسخن آلة الإسبريسو ونضع القهوة المطحونة في سلة الفلتر مع ضغطها بثبات. نبدأ التخمير لمدة تتراوح بين 25 إلى 30 ثانية، ثم نقدم الإسبريسو فورا وبدون سكر. وماذا يحدث لمريض الضغط عند شرب القهوة؟ الكافيين الموجود في القهوة يمكن أن يسبب ارتفاعا مؤقتا في ضغط الدم، خاصة لدى الأشخاص غير المعتادين على شرب القهوة. وقد أظهرت دراسات عدة، بما في ذلك دراسة نشرت في المجلة الأمريكية للتغذية السريرية، أن تأثير القهوة على ضغط الدم يختلف من شخص لآخر، وقد يعتمد على الحالة الوراثية والحساسية تجاه الكافيين. لذا ينصح مرضى الضغط المرتفع بتقليل استهلاك القهوة أو اختيار الأنواع منزوعة الكافيين لتجنب التأثيرات السلبية المحتملة. أما بالنسبة لمرضى القلب، فالقهوة قد تساهم في تقليل مخاطر بعض أنواع عدم انتظام ضربات القلب وفقا لمجلة الجمعية الأمريكية للقلب. ففي دراسات مختلفة أشارت إلى أن الاستهلاك المعتدل للقهوة قد يكون له تأثيرات إيجابية على الصحة القلبية، بما في ذلك تقليل مخاطر الإصابة بالنوبات القلبية وأمراض القلب الإقفارية. ومع ذلك يجب على الأشخاص الذين يعانون من حالات مرتبطة بأمراض القلب مثل ارتفاع ضغط الدم الحذر في استهلاك القهوة ومناقشة ذلك مع الطبيب المعالج. وإليكم طريقة إعداد مشروب القهوة لتحسين ضغط الدم وصحة القلب. المقادير: كوب ماء، ملعقة صغيرة من القهوة العربية المطحونة، 3 حبات قرنفل. الخطوات: ضع الماء في وعاء صغير على نار متوسطة حتى يغلي، وأضف حبات القرنفل إلى الماء المغلي واتركها لمدة 3 إلى 5 دقائق حتى تنتشر نكهة القرنفل. أضف ملعقة القهوة إلى الماء المغلي مع القرنفل وقلب جيدا. ارفع الوعاء عن النار واترك القهوة لمدة دقيقة حتى تترسب القهوة في الأسفل. صف القهوة في فنجان صغير وتناولها ساخنة. وبالتأكيد لم ننسى مريض الكبد، فما هو تأثير القهوة على صحته؟ القهوة تظهر تأثيرات وقائية محتملة على الكبد، حيث تشير الأبحاث إلى تقليل خطر تليف الكبد وسرطان الكبد. ففي دراسة في مجلة الكبد أفادت أن القهوة تقلل الالتهاب وتقلل مستويات إنزيمات الكبد غير الطبيعية، مما قد يقلل من خطر التطور إلى أمراض الكبد الخطيرة. ويعتقد أن مضادات الأكسدة الموجودة في القهوة مثل حمض الكافيستول وحمض الكافيول تلعب دورا مهما في هذه الآثار الوقائية. وإليكم طريقة إعداد مشروب القهوة لتحسين صحة الكبد. المقادير: كوب ماء، ملعقة صغيرة من القهوة المطحونة، عصارة نصف ليمونة. الخطوات: ضع الماء في وعاء صغير على نار متوسطة حتى يغلي. أضف ملعقة القهوة إلى الماء المغلي وقلب جيدا. ارفع الوعاء عن النار واترك القهوة لمدة دقيقة حتى تترسب القهوة في الأسفل. صف القهوة في فنجان صغير. أضف عصارة نصف ليمونة وقلب المزيج وتناولها ساخنة. هل تعتقد أننا انتهينا؟ في الحقيقة لا، فلا يمكننا أن ننسى مريض الكلى، فتأثير القهوة على صحته أمر مهم جدا. فالكافيين في القهوة يمكن أن يزيد من ترشيح الدم في الكلى، وقد يكون له تأثير مضر للبول. ومع ذلك فالأبحاث حول تأثير القهوة على وظائف الكلى ما زالت محدودة. ففي دراسة نشرت في المجلة الأمريكية لأمراض الكلى أوصت بأن يكون استهلاك القهوة معتدلا لمرضى الكلى، مع التأكيد على أهمية التواصل مع الأطباء لتحديد الكمية المناسبة. وإليكم طريقة إعداد مشروب القهوة لتحسين الكلى. المقادير: كوب ماء،
ملعقة صغيرة من القهوة المطحونة، ملعقة صغيرة من الهيل المطحون. الخطوات: ضع الماء في وعاء صغير على نار متوسطة حتى يغلي. أضف الهيل المطحون إلى الماء المغلي واتركه لمدة 3 إلى 5 دقائق حتى تنتشر نكهة الهيل. أضف ملعقة القهوة إلى الماء المغلي مع الهيل وقلب جيدا. ارفع الوعاء عن النار واترك القهوة لمدة دقيقة حتى تترسب القهوة في الأسفل. صف القهوة في فنجان صغير وتناولها ساخنة. وفي ختام مقطعنا يجب ذكر أهم جزء ينتظره الجميع، ألا وهو تأثير القهوة على الضعف الزوجي. دراسات تشير إلى أن الكافيين بفضل خصائصه المحفزة للدورة الدموية قد يكون له تأثير إيجابي على الأداء الزوجي، ومع ذلك الأدلة العلمية في هذا السياق لا تزال محدودة ومتباينة. لذلك ينصح بالاعتدال في تناول القهوة والانتباه إلى أي تأثيرات سلبية محتملة على الصحة الزوجية. وبالرغم من ذلك قام فريق عمل قناة الوصفات الزوجية بتجهيز أفضل وصفة صحية من القهوة ومكون صحي آخر يعزز الصحة الزوجية ويجعلك كالحصان. المقادير: كوب ماء، ملعقة صغيرة من القهوة المطحونة، شريحة صغيرة من الزنجبيل الطازج أو نصف ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون. الخطوات: ضع الماء في وعاء صغير على نار متوسطة حتى يغلي. أضف شريحة الزنجبيل أو الزنجبيل المطحون إلى الماء المغلي واتركه لمدة 3 إلى 5 دقائق حتى تنتشر نكهة الزنجبيل. أضف ملعقة القهوة إلى الماء المغلي مع الزنجبيل وقلب جيدا. ارفع الوعاء عن النار واترك القهوة لمدة دقيقة حتى تترسب القهوة في الأسفل. صف القهوة في فنجان صغير وتناولها ساخنة. إلى هنا نصل إلى ختام حديثنا عن فوائد القهوة العديدة والمتنوعة. أخبرونا في التعليقات عن تجربتكم مع القهوة وكيف هو تأثير القهوة على حياتكم. لا تنسوا مشاركة الفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لمتابعة المزيد من المحتوى المفيد والممتع. شكرا لكم على المشاهدة ودمتم بخير.